إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الدرس 11 من سلسلة دروس الإكسل للمبتدئين. إذا اليوم غادي نشوفوا إن شاء الله لاسيزي ديال لي دوني ونشوفوا لي فورمول. دونك بالنسبة لاسيزي ديال لي دوني، مثلا باغ اكزومبل إلا بغينا نديرو كونتيتي، هنايا كونتيتي وهنا نديرو prix unitaire وهنا le prix total. Donc par exemple غادي نديرو 125 245 450. donc تنسيزيو تنديرو اونطري، نجيو لو بري unitaire باغ اكزومبل هنايا 15 درهم، هنا 12 درهم، هنا 20 درهم. دونك الا بغينا نبداو بلي فورمول، دونك لا باغ فورمول هي هادي. دونك اي فورمول بغيناها دونك راه كاينه هنايا. الا درنا هنا تو راه كاينين بزاف ديال لي فورمول ماتيماتيك ولي فورمول سامبل، لي فورمول ديال لا داتيور، لي فورمول دو باز دوني تكست اكسيتيرا. دونك حنا باغ اكزومبل بغينا نديرو مثلا عندنا لو بري توتال هو لا كونتيتي فوا لو بري يونيتير. دونك اول شيء باش نحسبوها عندنا بليزيور ميثود. دونك الميثود الاولى هي غنديرو ايت ايغال اللي عندنا في الكلافي، يا اما غادي نوميو لا سيلول اللي عندنا باغ اكزومبل غنكتبو سي 6 فوا باغ اكزومبل هادي دي 6 ونديرو اونطري. دونك ها هو عطانا لو بري توتال ولا لو مونطون توتال. دونك هو هذا. سينو الا بغينا نسهلو على راسنا الخدمه غادي نجيو غادي نديرو سوا ايت ايغال سوا بلوس، يعني بلوس في الاكسل بحال ايت ايغال. دونك بحال خدمنا بايت ايغال سوا بلوس. الا سبقنا بلوس وشدينا الكونتيتي غادي نكليكيو غير فوق الكونتيتي وغادي نديرو فوا، هي ديك النجمه اللي كاينه في الكلافي لو بري يونيتير ونديرو اونطري. دونك ها هو غادي يحسبها لنا. دونك ابخي الا بغينا نحسبوا لهادو ما نبقاوش نعاودوا نفس الخدمه لهادي، نبقاو نديرو كل وحده هادي فوا هادي. دونك غادي نكليكيو هنا غادي نجيو لهاد الكارو اللي عندنا هنا، غندوزو فوق منه الكيرسور حتى يعطينا هاد العلامه هادي ديال بلس. دونك هادي دونك اي فوا غادي يعطيها لنا غادي نكليكيو على بالسوري الكليك العاديه يعني الكوش، وغادي نخليوها مكليكيه وغادي نجرو غنهبطوها هكا. دونك اي فوا غنطلقوا غادي نلقاوه ديجا درنا الميم كالكول. دونك الكالكول اللي دار ها هي هنايا لا فورمول مكتوبه. دونك هي باغ اكزومبل الاولى هي سي 6 فوا دي 6 وحنا غاديين سي 7 فوا دي 7، وهذا هو لي فورمول في الاكسل. دونك الا بغينا نديرو لا سوم هي عندنا هنايا، يا اما نديروها بالسوم اوتوماتيك باغ اكزومبل. الا بغينا نديروها مثلا مانيوالمون ممكن نديروها بنفس الطريقه ديالنا، نديرو بلس هاد لا سيلول بلس هاد لا سيلول بلس هاد لا سيلول ونديرو اونطري. دونك غادي يعطينا لا سوم. دونك الا بغينا كما درنا قبيله بغينا نعاودو لا سوم لهادشي كله غادي نجرو هاد الكورسور، غادي نكليكيو قلنا في ديك الكارو وغادي نجرو الكورسور ديالنا بشويه حتى لهنا ونطلقو. دونك ها هو عطانا لي سوم اللي كاينه هنايا. دونك ممكن هاد الطابلو باغ اكزومبل نديرو ليه دي بوردور ها هما هنا ويكون عندنا ان طابلو هكا بهذا الشكل هذا. اذا هذا هو الدرس ديال اليوم وشكرا جزيلا.